ايه اللي بيخلي معمل الميكروبيولوجي في مصانع الأدوية مختلف عن أي معمل تاني؟ لو تخمينكم إنه أنظف فأنتم صح، بس ده بالظبط كأنكم بتقولوا عن القلعة المحصنة كأنها مجرد سور عالي. معمل الجامعة متصمم لتعليم الطلبة عشان يطلع نتائج على مستوى صغير، ومعمل التحليل الطبية متصمم عشان يشتغل بكميات كبيرة ويخدم جمهور المرضى. لكن معمل الميكروبيولوجي الدوائي ده أشبه بقلعة خفية، متصمم عشان يحقق هدف واحد بس لكنه مهم جدا، وهو منع الكروس كونتامينيشن، يعني منع التلوث العرضي. كل تفصيلة في تصميم المعمل، كل حيطة وكل فتحة تهوية وكل باب لازم يكون ناتج عن ريسك اسسمنت وريسك مانجمنت، يعني تحليل وإدارة للمخاطر اللي ممكن تتسبب في تلوث، لأن غلطة واحدة أو ميكروب واحد تايه ممكن يسبب فولس بوزيتيف، يعني منتج سليم ونعتبره ملوث عن طريق الخطأ، وده هيتسبب في رفض تشغيله بملايين. او الاسوأ من كده الفولس نيجاتيف، يعني منتج ملوث ونعتبره سليم عن طريق الخطأ، وده معناه ان منتج ملوث ممكن يوصل لمريض. عشان كده عملت الفيديو ده لطلبة كليات الصيدلة والعلوم وللخريجين الجدد والفنيين وحتى زمايلنا في الكيو اي اللي هو توكيد الجودة، عشان يفهموا ليه المعمل مبني بالطريقة دي وكل تفصيلة الغرض منها ايه. النهاردة احنا مش بس هنتكلم عن المعمل، احنا ان شاء الله هنحاول ناخد جولة افتراضية فيه، هنستكشف الكرين ارياز والديرتي ارياز، وهنفهم القوة الخفية اللي بتتحكم في الهواء، ونشوف ازاي التصميم ومسار العمل كله بيشتغل مع بعضه عشان يحمي المنتج ويضمن سلامة نتائج التحليل. ده المخطط الأساسي لمعمل مايكروبيولوجي مطابق لقواعد التصنيع الجيد اللي هي الجي ام بي. قبل ما ندخل جوه محتاجين نفهم المبادئ الرئيسية اللي بتحكم المعمل كله. انت مش هتكون شايفهم، بس هم موجودين ومسيطرين على كل حاجة. القاعدة الذهبية الأولى هي اليوني دايركشنال فلو أو تدفق أحادي الاتجاه، يعني كأنه شارع اتجاه واحد وفيه عندنا ثلاث مسارات حرجة وعمرهم ما بيتقاطعوا مع بعض. أولا مسار الأفراد، بتدخل من باب واحد وتعدي على غرفتين، الأولى غرفة خلع الملابس الخارجية أو الديجاونينج، والتانية عشان تلبس لبس المعمل أو الجاونينج وتدخل المعمل النظيف تعمل شغلك، وبعد ما تخلص تخرج من مسار مختلف عشان تقلع لبس المعمل، يعني عمرك ما بترجع لورا. ثانيا مسار العينات، العينات بتيجي عند منطقة استلام مخصصة، تدخل للمعامل النظيفة من مدخل مخصص ليها، وبعد ما تتحلل تروح لمنطقة الإعدام والتطهير أو الديرتي اريا. ثالثا مسار المخلفات، كل الأطباق المستخدمة والميديا والمخلفات البيولوجية الخطرة ليها مسارها الواحد المخصص لغاية غرفة الإعدام أو الديكونتامينيشن روم اللي هي منطقة التطهير. حركة المرور اللي في اتجاه واحد دي هي خط دفاعنا الأول والأفضل ضد اللخبطة والتلوث. القاعدة الذهبية التانية هي البريشر كاسكيد، يعني تدرج الضغط. ضغط الهواء هو الحاجز الخفي بتاعنا، هتلاقي دايما أنظف الأوض وأهمها بتفضل عند أعلى ضغط هواء، الأوضة أو الطرقة اللي بعدها على طول بتبقى عند ضغط أقل منها شوية، وأوضة تغيير اللبس هتكون أقل وأقل. ليه كده؟ لأن الهواء دايما بيتحرك من الضغط العالي للضغط المنخفض، والتدرج ده بيضمن إن الهواء النظيف المتفلتر دايما بيتحرك لبره الأوضة المهمة، وبيمنع أي هواء مش نظيف إنه يدخل من الطرقة أبدا. لذلك هتشوف عدادات قياس فرق ضغط اسمها الماجنيهيليك بريشر جيجز دايما موجودة فوق أو جنب كل باب، عشان تأكد إن فروق الضغط بين الغرف متحققة كويس. الاستثناء الوحيد هو الغرف المخصصة للتعامل مع الميكروبات الحية أو المعدية، والغرف اللي بيتم فيها عملية الديكونتامينيشن، يعني غرف تجميع وإعدام الأوساط الغذائية الملوثة بالميكروبات. دي بتفضل عند نيجاتيف بريشر، يعني ضغط أقل من الغرف النظيفة المجاورة، فالهواء النظيف دايما بيتسحب لجواها عشان تحبس الميكروبات دي وتمنعها تطلع للممرات النظيفة. القاعدة الذهبية الثالثة هي السجريجيشن، يعني الفصل، وده معناه إن كل العمليات النظيفة زي تحضير الميديا وتحليل اختبار العقامة واختبار الاندوتوكسين بتتعمل في أماكن نظيفة ومنفصلة عن العمليات الأخرى الملوثة، زي التعامل مع الميكروبات الحية أو المعدية والأوساط الغذائية الملوثة بالميكروبات. تمام كده، المبادئ الأساسية خلصت، يلا نلبس البلاط الافتراضية بتاعتنا وندخل جوه المعمل. جولتنا هتبدأ زي ما بيبدأ الشغل. أول حاجة بندخل غرفة استلام العينات أو السامبل ريسيفنج روم. دي منطقة بتكون unclassified، يعني غير متحكم في الهواء بتاعها،
أو بتكون جريد دي. العينات اللي بتتجمع من أماكن التصنيع بتوصل هنا عشان تتسجل في سيستم المعمل اللي هو الليمس، وبيتم تطهير السطح الخارجي بتاعها بمطهر وتتحط في الباس بوكس، وده زي صندوق مرور للعينات من خلال الحيطة عشان يتم استلامها من الناحية التانية داخل المعمل وتتجهز للاختبارات. تمام. بعد كده عشان ندخل المعمل بنعدي على الجاوننج روم، يعني غرفة تغيير الملابس، ودي بتكون عبارة عن ايرلوك، يعني أوضة صغيرة ببابين ما ينفعش يفتحوا هما الاتنين مع بعض في نفس الوقت عشان نحافظ على تدرج ضغط الهواء. ومنها بندخل للمين كوريدور، ودي طرق التوزيع بتوصل لغرف المعمل المختلفة. دلوقتي أول غرفة بندخلها هي غرفة تحضير الأوساط الغذائية أو الميديا بريباريشن روم. دي بتعتبر مطبخ المعمل. الميكروبيولوجي كله قايم على إننا بننمي الميكروبات، والميكروبات محتاجة أكل. الأكل ده هو الميديا. الأوضة دي بتكون عبارة عن جريد سي أو جريد دي. كل الأسطح ناعمة ما فيهاش مسام وسهلة التنظيف. الأرضية مدهونة إيبوكسي، والحوائط والأجهزة ستانلس ستيل أو خامات مشابهة. مفيش خشب، مفيش شروخ، مفيش أسطح خشنة. بعد كده بنروح لمنطقة غسيل وتعقيم الزجاجيات. دي فيها أهم جهاز في منطقة الدعم وهو الأوتوكلاف. ده مش مجرد أي أوتوكلاف، في أحسن التصميمات ده بيكون عبارة عن دبل دور أوتوكلاف، يعني أوتوكلاف ببابين بيعدي من خلال الحيطة، بيبقى مبني جوه الحيطة. احنا بنحمل الميديا اللي لسه محضرينها أو الزجاجيات الغير معقمة من جنب ده اللي هو الديرتي، ونشغل دورة التعقيم بالبخار. ولما نخلص زمايلنا في الجنب التاني، يعني الأماكن النظيفة زي منطقة اختبار العقامة مثلا، بيفتحوا الباب التاني وياخدوا الحاجات اللي بقت معقمة. دي طريقة مثالية ومقفولة عشان ننقل الخامات من منطقة درجة نظافتها أقل لمنطقة درجة نظافتها أعلى من غير تلوث. بعد كده وقبل ما بندخل مناطق الاختبار لازم نتكلم عن التخزين. التخزين في معمل الميكروبيولوجي مش مجرد مخزن واحد، هو عبارة عن أماكن متفرقة ومتحكم فيها سكيورد يعني، وكل مكان مخصص لنوع معين من المواد عشان نمنع التلوث ونحافظ على سلامة المواد دي. أول حاجة تخزين الأوساط الغذائية الجافة أو الدهايدريتد ميديا، وكمان الرياجنتس يعني الكواشف. دي بتتحفظ في مكان نظيف وجاف ودرجة حرارته متحكم فيها. عادة بتكون درجة الحرارة من 15 ل 25 درجة مئوية، والرطوبة النسبية ما تزيدش عن 60%، لأن الرطوبة هي العدو الأول للميديا الجافة وممكن تتسبب في نمو الميكروبات فيها قبل استخدامها. تاني حاجة تخزين الأوساط المحضرة أو البريبيرد ميديا. بعد تحضير الميديا وتعقيمها في الأوتوكلاف بيتم تبريدها وتخزينها وفقا للهولد تايم فاليديشن ستادي، يعني دراسة لتحديد مدة وظروف تخزين الأوساط الغذائية المحضرة. ودي عادة بيكون في غرفة مبردة أو ثلاجات متحكم في درجة حرارتها، غالبا بتكون من 2 ل 8 درجة مئوية لحد وقت استخدامها. ده بيمنعها إنها تفسد وبيحافظ على جودتها. تالت حاجة تخزين الزجاجيات النظيفة. بعد غسيل الزجاجيات وتعقيمها في الأوتوكلاف أو الدراي هيت أوفن بيتم تخزينها في دواليب مقفولة أو منطقة نظيفة مخصصة عشان نمنع تراكم أي تراب أو تلوث عليها قبل الاستخدام. رابع حاجة بقى تخزين الميكروبات المرجعية أو اللي بنسميها الريفرنس كالتشرز. دي نقطة حرجة جدا. الميكروبات دي عادة بتكون حية، بنستخدمها كبوزيتيف كنترول. لازم تتخزن في مكان منفصل تماما عن مناطق الاختبارات النظيفة. غالبا بتكون في مجمدات فريزرز يعني، خاصة درجة حرارة من -20 أو -80 درجة مئوية، وبتكون مقفول عليها. المكان ده بيكون قريب من أو داخل معمل المزارع الحية اللي هنتكلم عنه في الجزء الخاص بالديرتي اريا عشان نمنع أي فرصة للتلوث العرضي. خليكم مركزين معايا. احنا خرجنا من غرفة تحضير الأوساط الغذائية ورجعنا دلوقتي لممر المعمل النظيف الرئيسي أو اللي بنسميه المين كوريدور. ده المكان اللي بندخل منه على الغرف اللي بيحصل فيها أغلب الاختبارات الروتينية. المنطقة دي غالبا بتكون جريد سي أو جريد دي. هنا هتلاقي معمل البايوبردن أو اختبار العد الميكروبي اللي بنسميه MLT أو الميكروبيال ليميت تيست. ده المكان اللي بنختبر فيه المنتجات الغير معقمة زي الأشربة والأقراص والخامات عشان نعد كام ميكروب موجود قبل التعقيم. قريب مننا كمان هتلاقي معمل البكتيريال اندوتوكسين أو معمل اللال. ده عبارة عن معمل متخصص جدا. اختبار اللال بيكشف عن الاندوتوكسين
دي مركبات بتسبب حمى بتيجي من الجرام نيجاتيف بكتيريا. الاختبار نفسه حساس جدا لدرجة مخيفة. في الحقيقة حاجات زي الكرتون وخلاصة الخميرة اللي بيكون فيها مادة الجلوكاز دي ممكن تتدخل في الاختبار وتدي الفولس بوزيتيف ريزلتس. عشان كده المعمل ده ليه قواعد صارمة، زي ان مفيش اي كراتين بتدخل جوه المعمل ده. طيب احنا عملنا اختبار البايوبردن او اختبارات التعقيم. العينات دي هتروح فين؟ بتروح لغرفة التحضير او الانكيوبيشن روم. دي مش مجرد أوضة فيها كام جهاز، دي منطقة متحكم فيها جريد سي أو جريد دي، ومصممة عشان توفر الظروف المثالية لنمو أي ميكروب موجود في العينة. ممكن تكون على هيئة ووك إن انكيوبيتور، ودي عبارة عن غرفة كبيرة تقدر تدخلها وتمشي جواها وتظبط درجة حرارتها على حرارة معينة، زي مثلا 30 ل 35 درجة مئوية للبكتيريا. أو ممكن تكون غرفة عادية فيها حضانات انكيوبيتورز صغيرة كتيرة بأحجام ودرجات حرارة مختلفة. وهنا لازم نذكر نقطة مهمة جدا في تصميم الحضانات دي. أول حاجة هي التحكم في درجة الحرارة. إن درجة الحرارة هنا هي أهم العوامل، لازم تكون مراقبة بشكل مستمر، يعني في continuous monitoring لدرجة الحرارة، ومتصلة بنظام alarms أو إنذارات، عشان لو حصل أي حيود عن الحرارة المطلوبة نعرف فورا. أي فشل في التحكم في الحرارة ممكن يبوظ كل الاختبارات اللي جواها. تاني حاجة هي الفصل أو السجريجيشن، ودي نقطة أمان حرجة. لازم يكون في فصل واضح. العينات بتاعة اختبار التعقيم أو الاستريليتي بتتحط في حضانات منفصلة عن عينات البايوبردن. والأهم من كل ده، ممنوع منعا باتا تحضين العينات الموجبة أو البوزيتيف كنترولز في نفس الحضانة أو حتى نفس الغرفة مع عينات الاختبار العادية. العينات الموجبة ليها حضانات خاصة بيها جوه معمل المزارع الحية في الديرتي اريا، عشان نمنع سيناريو بتاع الفولس بوزيتيف. تالت حاجة هي التدفق. زي أي حاجة ليها خط سير، العينات بتدخل من منطقة الاختبار تتحط في الحضانة، وبعد انتهاء مدة التحضير بتخرج عشان تتقري. تمشي كل الأمور في اتجاه واحد. ودلوقتي جينا للحدث الرئيسي. تعالوا بينا نقرب من أهم منطقة في المعمل كله. احنا دلوقتي واقفين بره جناح التعقيم أو الستريلتي تيستنج روم. عشان بس نوصل لهنا كان لازم نعدي على مجموعة من الايرلوكس تانية وأوضة تغيير مخصصة عشان نلبس لبس معقم بالكامل، يعني سترايل اوفرول جاون. في الأوضة دي البيئة الخلفية بتاعت الاختبار بتكون جريد بي. الهواء اللي انت بتتنفسه بيكون أنظف ما يكون، بيجي من فلاتر هيبا فلترز موجودة في السقف. الفلاتر دي بتحجز 99 و97% من كل الجزيئات الموجودة. الهواء بيتغير بالكامل أكتر من 20 مرة في الساعة، وبيطرد أي تلوث باستمرار. لاحظ البناء بتاع المنطقة دي. الإضاءة بتكون متقفلة بإحكام بنفس مستوى السقف. الأرضيات طالعة بكيرف عشان تقابل الحيطة، ده اسمه الكوفينج. ده بيلغي الزاوية 90 درجة اللي التراب والميكروبات بيحبوا يستخبوا فيها، وبتخلي عملية التنظيف والتطهير سهلة جدا. كل الأساس بيكون ستانلس ستيل لنفس السبب. وطبعا ممنوع تماما أي أحواض أو بلعات في الأوضة دي. الأوضة اللي جريد بي دي بتكون عبارة عن مجرد الخلفية، لكن الاختبار بيتم جوه ايزوليتور أو لامينار اير فلو. ودي الكابينة اللي بيبقى فيها الهواء أحادي الاتجاه، بيتدفق على شكل شرايح متوازية معقمة. ده المكان اللي بيتعمل فيه اختبار الاستريلتي تيستنج. ده أنظف مكان ومحمي أكتر من أي مكان في المعمل كله، عشان نضمن إننا لو لقينا ميكروب في الاختبار بتاعنا يبقى هو جاي من المنتج مش مننا أو من البيئة. احنا لغاية دلوقتي شفنا الأماكن النظيفة في المعمل، ودلوقتي لازم نزور الأماكن الديرتي. خلي بالكم عشان نعرف إذا كانت اختباراتنا شغالة محتاجين نستخدم عينات موجبة، يعني بوزيتيف كنترولز. ده معناه إننا بنتعامل مع ميكروبات حية ومعروفة. ده بقى بيتم في معمل البوزيتيف كنترول أو المزارع الحية. الأوضة دي عبارة عن جزيرة معزولة تماما عن كل مناطق الاختبار النظيفة، عشان نمنع حدوث تلوث فولس بوزيتيف، يعني نتيجة إيجابية كاذبة، اللي هو أسوأ سيناريو بالنسبة لينا. وزي ما قلنا الميكروبات المرجعية أو الريفرنس كالتشرز متخزنة هنا، والحضانات الخاصة بالعينات الموجبة موجودة برضو هنا. وفاكرين تدرج الضغط؟ الأوضة دي هي الاستثناء، بتفضل عند ضغط سلبي نيجاتيف بريشر بالمقارنة باللي حواليها. بتسحب الهواء لجوه عشان المزارع الحية دي عمرها ما تهرب أبدا للممرات النظيفة.
وأخيرا كل المخلفات بتروح فين؟ بتمشي في مسارها في اتجاه واحد لغرفة التطهير أو الديكونتامينيشن روم. هنا كل الأطباق المستخدمة والميديا المنتهية والمخلفات البيولوجية الخطرة بتتحمل في أوتوكلاف مخصص عشان تتعقم بالبخار وتتقتل قبل ما تبقى آمنة وتتغسل أو تترمي. طيب خلينا نبص على الصورة الكبيرة. معمل الميكروبيولوجي الدوائي هو نظام معقد، هو تجسيد مادي للممارسات التصنيع الجيد أو الجي ام بي في الفصل بين المناطق النظيفة والملوثة، التدفق أحادي الاتجاه للأفراد والعينات والمخلفات، التحكم الخفي في ضغط الهواء والفلتريشن، التصميم المدروس للأرضيات الكوفد والأوتوكلافات الباث ثرو أو الدبل دور، والأهم الفصل الحاسم في أماكن التخزين والتحضير. كل ده بيشتغل مع بعضه لسبب واحد، إننا نطلع نتيجة دقيقة وموثوق فيها. بالنسبة للمحللين والفنيين التصميم ده بيحكم أنت بتشتغل إزاي. بالنسبة للكيو اي ده السبب إنك بتراجع على التزام الناس بالجاونينج وتشيك على سجلات الضغط. وللطلبة اللي بيدوروا على شغل، ده العالم اللي انتوا على وشك تدخلوه. ده مش مجرد معمل، ده أشبه بقلعة، وهي خط دفاعنا الأول لحماية سلامة المريض. شكرا إنكم انضميتم للجولة دي. لو ده كان مفيد بالنسبة لكم ياريت تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تشوفوا فيديوهات أعمق عن جودة وتكنولوجيا صناعة الأدوية. أشوفكم في فيديو تاني إن شاء الله.